شوف هذا الجوعي بهالظهرية هاي جاي على مود الطيارة. عم ما تروح انت منها ما تروح. الطيارة ما اعطيك اياها. وهسه الدنيا حارة انت وجاي على مود طير. صديق كذي مع الاسف والله. هاي الجوعي شوف هاي الجوعية مال الطيور. جوعية تاكل صاحبك الجوعي. اعطيها اعطيها يا عم اعطيها اعطيها يا حمودي. اعطيها لا يبكي. ما يسمع. لا رجنها صحنا. انت قلت الشارع تندرس ما ادري على بالي وطيها. نقطع بعد. نقطع حمود نقطع. يلا يطيح. ليش ما نقطع؟